إنه أنا عم بكبر، لأنه أنا طفلة، يعني أنا جواتي كتير تصرفاتي طفولية، فما بدي هي الطفلة اللي جواتي تكبر. أنا قبلاني أكبر، بس الطفلة اللي جواتي ممنوع تكبر أصلاً. أنا يعني بتأزم لما بحس إنه هي كبرت، فبرجع بردها، يعني لأنه هي حلاوتها. حلو يعني كيف بترديها؟ بردها إنه يعني ما بوقف عن شغلات بتزعل، لأنه الزعل بكبر أكتر من الأيام. الزعل كتير بكبر، الغدر، الخذلان، هدول اللي بيكبروا، الحرب، الخيبات، الخيبات، أحياناً قلة الشغل، مشاغل الحياة، يعني هدول بيكبروا كتير. فبحاول بشغلة صغيرة يمكن روح اشتري مثلاً قطعة كيك أو بوظة وأكلها هيك مثل ما كنت أكلها أنا وصغيرة، برجع هيك بردها، يعني ما ممنوع تكبر هي اللي جوا، وممنوع تروح مني، لأنه هي جزء من